صباح الخير أصدقائي. درسنا لليوم هي دالة أخذنا شبيه منها في الدروس الماضية لتقريب الرقم 20. فإذا لدينا هذا الرقم، عندما نضع له هذه الدالة ونحدد رقم 2، أو عندما نضع له الدالة نفسها ونحدد -1. -1 بما معناه أننا لا نريد أي رقم قبل الفاصلة، أما هنا فإذا نحن نريد رقمين قبل الفاصل. دالة جميلة جدا تفيدنا محاسبيا في جداولنا. نستطيع أن نستفيد عند تنسيق الرقم أنه يظهر لنا الأرقام قبل الفاصلة وبعد الفاصلة، أما هذه دالة من الدالات أن نتحكم فيها بشكل أفضل. لنذهب ونرى الملف التنفيذي. نلاحظ أن هنا عندما نغير بإحدى الأرقام تتغير، ونلاحظ هنا عندما نريد بدل -1 نعطيه مثلا 1، نعطيه 2، هذا هو التنسيق الخاص. يمكن التحكم فيه من هنا أيضا. فإذا تم التغيير. أما عندما نعطيه -1 لاحظ أنها لا تظهر أبدا. من الدالات المفيدة والجميلة تساعدنا في الجداول المحاسبية. نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة جميلة جدا تزيد من معلومات الإكسل. وفي النهاية أعود أذكر بالميزة الموجودة في ترجمة اليوتيوب. عندما نغير بالإعدادات يمكن أن نختار اللغة المناسبة لنا. بأمان الله، غدا نلتقي.